toujours la notion de les structures. Donc, cette vidéo dit, elle est très importante. Du coup, on chauffe l'enregistrement ديال واحد الباز دوني صغيره. دونك هذا تقدروا تسميه واحد ميني بروجي. اوكي دونك كنا كنعرفوا ان واحد الكونتاكت، واحد الريبرتوار ديال لي كونتاكت ديالنا بيان سور تيكون فيه السميه ديال الكونتاكت، الرقم ديال التليفون، ويمكن لك تافيشيه تونغوجيستري لونغوجيسترمون في الاخر في الاول كتدخل النوامر ديالك. يمكن لك تافيشي دوك لي كونتاكت، يمكن لنا ناجوتي واحد الكونتاكت جديد، يمكن لنا نسوبريميو داك الكونتاكت، يمكن لنا نديرو دي سيغتان دوطخ مانيبيولاسيون سوبليمونتير. مثلا نعرفوا شكون هما شحال من كونتاكت عنده مثلا الرقم، واحد الرقم معين، ماشي بالضروره الرقم 7 مي واحد لو شيفر باغ اكزومبل، واحد لو شيفر اكس كيتعاود. مثلا عندنا في داك شحال من كونتاكت عنده داك واحد لو شيفر اكس كيتعاود. مثلا الا كانت واحد لو شيفر 7، شحال من كونتاكت عنده لو شيفر 7 كيتعاود مثلا. داكوغ دونك هذا هو الميني بروجي ديالنا اللي غنخدمو. دونك نبداو بسم الله على بركه الله. اول حاجه نبداو بلا كرياسيون. دونك نبداو بلا كرياسيون ديال دونك كريي اون ستركتور. هي ستركتور. دونك شناهي غنسميوها؟ دونك غنديرو تايب ديف، غنكرييوها حنايا وغنسميوها بدقه واحده. دونك تايب ديف اكسكوزي نسيت واحد تايب ديف ستراكت. تايب ديف ستراكت. دونك تايب ديف ستراكت غادي نجي غادي نعطيها باغ اكزومبل واحد شير نسميها نيم فيه سي با 10 مثلا، نخليه ياخد راحتو. و بوركوا با واحد شير باغ اكزومبل شير ديال نسميوها مثلا نسميوها نيم، نسميها نيم نمبر، زعما نمبر هي نيم. النيميرو تا هو نديرو نليميتيو مثلا في تعطيه شي حاجه اكثر. طيب كنس واخا النمره كتكون كبر، ولكن يقدر يدخل دوك لي بروميير 3 شيفر دوك ديال اللي كيميزو كل بلاد على بلاد. دونك نديرو ليه 13 باغ اكزومبل ولا 14 باش يزيد داك الكاركتير اللي كيكون في الاول، ماشي مشكل. داكوغ وغادي نسميوها سيدي. دونك الا درتي تايب ديف ستراكت خاصك هنا تسمي داك هنا راه كريينا وديفينينا. دونك كريي اي ديفينير. دونك كريي ستركتور اي لا ديفيني. دونك بحال قلتي كرييتيها ابستراكت وديفينيتيها، عطيتيها السميه ديالها كرينا وديفينا على فون. دونك نسميهم مثلا جو سي با بحال شنو نسميوها كونتاكت. داكوغ نسميوها كونتاكت سيدي، ماشي مشكل في هاد الحاله هادي. اوكي دونك دابا غادي ندخلو الفونكسيون برينسيبال ديالنا. اش غادي نديرو؟ on va faire appel لهاد لو نوفو تيب créé avec ces deux champs اللي هو كونتاكت ياك، ونعطيو واحد لي فالور اللي خصو يكون بيان سور واحد الاراي ديالنا، واحد الطابلو اللي بزاف ديال لي كونتاكت. داكوغ دونك غنسمي نعيط على كونتاكت لو نوفو تيب كريي اللي هو هذا، وغنعطيها سيدي واحد لو طابلو دو شكون نعطيو ماكسيموم 20، نعطيه 10 برك 10 ديال لي كونتاكت نديرو بها تجربه. اوكي نورمالمون تقدر تعطيه اللي بغيتي، وتقدر دير لا لوكاسيون ديناميك ديك مالوك. بحال باغ اكزومبل تقدر تكتب باش دير مثلا باغ اكزومبل دير مثلا تي دو بافر 255 ماكس ديال لا طاي. يمكن لك دير باغ اكزومبل شي تي ستوكي فيها شنو، ستوكي فيها المالوك ديالاش المالوك كديرو مالوك نفكر ستراكشر ديالها مالوك سايز اوف مالوك كدير هنا لا طاي واقيلا جو بونس لا طاي باغ اكزومبل هي 255 فوا سايز اوف. دونك سايز اوف كدير لو شيب ديالها اللي هو باغ اكزومبل لو شيب ديالها هو كونتاكت. داكوغ
دونك هادي جو بونس هذا هو البروتوتيب ديالها. كتجي سيدي لهنايا كدير الانستراكشنز ديالك، دونك هنا كتكون كيكونوا دي انستركسيون. دونك على ما اظن تتسالي وكدير هنايا فري، كدير فري تي داك لو طابلو ديالك كتليبيري. دونك حتى تتسالي لو تريتمون ديالك فهادشي كامل. وهادي لا لوكاسيون ديناميك الا بغيتي تخدم بواحد لو كونتاكت كبير، واحد لي ميليي ديال المهم واحد بزاف ديال لي زوتيليزاتور بغيتي تدخلهم ما لا نهايه. المهم باش ما يكونش عندك مشكل في الميموار ديالك، يمكن لك دير هاد لا لوكاسيون ديناميك. سولا فو دير انك كتخدم بداكشي دو مانيير طومبورير ابري كي تليبرا اون فوا كنساليو به. الوغ دونك حنا في هاد الحاله غنخدمو غير بون ديزاين ديال لي كونتاكت، وغنحتاجو اوسي واحد لونتيي. دونك غنحتاجو واحد لونتيي اللي غادي يدير لينا الكونتور ديالنا. الا بنينا الكونتور ديال 10 واحد الانت اللي غادي يدير لنا هو لاطي اوبتيما. داكوغ دونك غندير واحد الكونترول سيزي في هاد الحاله هادي. كونترول سيزي غنكتب له برينتر انتري la entrer le nom des contacts enregistrés à ne pas. Donc كيلو مثلا واحد ال NB nota bene à ne pas passer les dizaines. D'accord. Donc automatiquement غادي يدخلهم لهنا. دونك scan F باش % T int commercial N. Voilà. While c'est pas cette while mais زوجة while N خصنا نعكسوها inférieur strictement à 1 الحمد لله، اولا inférieur à اولا كان supérieur à 10. يعني انت ديما كدير لانيكاسيون ديالك. دونك انا سيدي راه عمرنا عطينا قلنا له يدخل لنا داك النمبر ماكسيمال. الوغ فهاد الحاله هادي هنايا شنو غادي نديرو؟ دابا غادي نبدا نعمر في دوك لي زانفورماسيون ديالي. دونك غنعطي واحد الميساج برينتيف انتري. كما قلت لكم دابا كنخدموا واحد البروجي زوين. داكوغ تقدروا ديروه تخدموه اوسي بلي فيشي، ولا خدمتي بلي فيشي راك كتغارديه عندك كيولي ابليكاسيون اللي كتولي عندها ليكستونسيون ديالها كيلكو سوا فيشي تكست اولا بينار باش كيكون بلو سيكوريزي. كتقدر تستوكي فيه داكشي ديالك فهمتي، كيولي عندك ريبيرطوار ديالك نتايا اللي صايب شي. دونك ميم سي فو ترافاي افيك لو سي مي سي تبقى ديما داك السي لانجويج باورفول على لي زوطخ لانجويجز. علاش لقاش فيه بزاف ديال لي فونكسيوناليتي اللي انت كتخدمهم كتحوفر بيديك. سي توا كي كري تي بروبر زوتي. داكوغ دونك ماشي تلقى داكشي بري ديفيني كتلقى كلشي واجد. دونك انت بغيتي تكري واحد البروغرام كضرب فيه فريمون انت مع داكشي اش كتشوف بحال البروغرامز اللي بحال الجيمز بحال لي سيستيم ديكسبلواتاسيون بحال داكشي بحال لي سيستيم بونكار كذا تيخدموا باش باللونغاج سي. داكوغ اوسي لي سيستيم امباركي تاهما تيخدموا باللونغاج سي. بزاف ديال لي زوتيليزاسيون باللونغاج سي. اللي كيقول لونغاج سي ما غينفعكش، اللي كيقول لونغاج سي ما واكلش. دونك ديجا ريزون دو بليس لوجيكمون الا ما كانش زعما لونغاج سي زعما ما غاديش يفيدك. علاش كتقراه؟ دونك سي ديجا لا نخرجوا شويه على الموضوع. ديجا لونغاج سي راه هو اللغه كنشرح لك هي البيزيك لانجويج بروغرامين. يعني الا تعلمتيها غادي تتعلم لي زوطخ لونغاج ميم بروسيس ميم الغوريثم. يعني الا شديتي السي لانجويج مزيان غادي يجيك الشيء الاخر ساهل. كيبقى غير الكود اللي كيتبدل، حيت انت خاصك تتعلم الالغوريثم، خاصك تابليكي بهم
واحد اللونغاج باش تتعلم واحد اللونغاج تابليكي تشوف به بزاف ديال الالغوريثم دو بريفيرونس تعلم السي ابري تقدر تتعلم اي حاجه كتجيك ساهل دونك متكونوش بحال دوك الحمقين اللي كيبغي يتعلم لونغاج كيبغي يتعلم بروغراماسيون كيمشي ديريكتومون للبيتون او كيمشي ديريكتومون HTML CSS ولا جو سي با ابري كتلقى ما فاهم حتى حاجه داكشي بري ديفيني فريم وركس جو سي با المهم ديروا شي الغلط اللي كيديروا بزاف donc entrez votre nom انا كنتي كتخدم بالسي غادي يجيك حلو زوين السي هادي اللي تيقولوا الناس السي ما خدامش هي الكسالى لحقاش كيغلبهم السي لحقاش كما قلت لك فيه بزاف ديال الحوايج اللي كتخدمهم انت بيديك تيقولوا صحراوه كتخدمها بيديك داكا دونك هادشي اللي كاين الاخوان entrez votre nom donc يمكن نقرا بالجيتس نيشان بلا ما نبقى نقرا راسي جيتس ديكلارينا بالتي دونك تي باركوري علاش على كاع الايات كاملين من الزيرو حتى الان دونك اي دات نيم ابري ندخل ليه printf entrez votre numéro par exemple votre numéro de téléphone متبقاوش تبداو بحال هاد الهضره هادي اللي تيقول لك انا هادشي راه ما خدامش هادشي فيكتيفمون دونك سوق الشغل كاين جا باش كتضبط دوك اللغات اللي غتخدم بهم في سوق الشغل خاصك تتعلم شي حاجه اللي غتخدم لك عقلك مزيان وغتخليك تكون عندك القابليه ديال انك تتعلم علاش في لي سيكل بريباراتوار ديال لي سيكل ديال الانجينيور كيقريوهم المات كيقريوهم كيقراو بزاف ديال الحوايج باش عقلهم حتى يكون طري يكون قابل انه يشد كلشي ماشي غتجي نيشان غادي تعلمو لي ماتيير ديال الانجينيور خاصو يكون فين ما حطيتيه يكون ناضي انسيكو خاصو يكون عقلو خدام مزيان الوغ دونك هنا سيدي درنا الغومبليساج ديالنا دونك كيما درنا الغومبليساج يمكن لينا نديرو لافيشاج هادشي اللي غنديرو دابا حاليا دونك برينتف كلكم هنا تقولوا سيدي سي با لا بين ماشي مشكل ولا لا الاحسن نديرو الاحسن باش تكون ان بون بروغرامور اشرح لي اي حاجه درتي يا سيدي يا سيدي كنسميو هادي لو رومبليساج des infos وهنا يا سيدي سي لافيشاج ندير واحد الميساج برينتف نزوقو عليه تا هو شي شويه vos informations sont هاد الستركتور وراه كيتخدموا بهم بزاف ديال الحوايج هي قاعده البيانات داكور وكما قلت لكم تقدروا تخدموهم حتى في لي فيشي دونك حنا دابا هاد الخدمه اللي كنديرو هنا يمكن لكم تخدموها بدي فونكسيون باش كيكون عندكم واحد التريتمون اللي مرتب مزيان tu fais juste appel دوك لي فونكسيون كتمشي تخدم البروغرام ديالك حنايا تاينا نخدمو بالطريقه هادي نحطو كلشي في المين باش تبان الخدمه لقاش مبغيناش الفيديو يجي طويل بزاف donc for i allant de 0 i inférieur strictement à n i plus d'accord شنو غادي نديرو في هذه الحاله غنديرو كو لافيشاج دونك غنديرو لافيشاج بالبوتس دونك نديرو برينتف نقولو له داك فوتر نو مثلا برينتف فوتر نو اي فوتر نو اي شنو غادي يكون في هذه الحاله هذه هو لو بورسون
بلاش لو بورسون، دونك نديرو غير تي سلاش ان ياك، وغادي يجي نديرو لو بوتس تي دو اي دات نيم، و الاخرى حتى هي عاوتاني فوتر او شيت استغفر الله. دونك فوتر numéro de téléphone et voilà. donc put معرفتش واش كتبان لكم مزيان هاد الافيشاج، لحقاش كاينين دي فيديو ما كانوش كيبان داكشي كيبان صغير بزاف، كنحاول نكبر هادشي ما امكن حيت انا كرا بزاف. المهم بوتس سيدي اش غادي نديرو، غنبوتيو ليه داك شي دابا باش كتكون مركز كيمشي لك الفوكس ديالك، هادشي باش خايب تيدير ايدات نمبر دونك نافيشيو. دونك في الحالة هادي درنا سيدي درنا سكون ابل لافيشاج. دونك شنو طلبو منا في لوطخ شوز، طلبو منا لاجو ديال واحد النيميرو د التليفون. ها دابا هادي فيها شي شويه ديال الخدمه، داكوغ هادي فيها شي شويه ديال الخدمه. دونك اول حاجه طيح لي في البال ديالي نديرها شناهي، نكتب واحد هادشي دونك اول حاجه طيح لي في البال ديالي هي ندير واحد الميساج دانفيتاسيون printf شنو نسميو باغ اكزومبل لاجو، باغ اكزومبل نسميها لاجو شي دابا باش كتخدم بلي فونكسيون كتولي بحال شي اوبسيون كتري الا عطيتي هداك التشويس عطيتي هادوك الكيزز سويتش كتولي بحال دي بوطون كيمانيبيلي بهم اليوزر. دونك لاجو دان نوفو كونتاكت حتى هي يمكن لكم تزوقوا عليها جوج ثلاثة مرات ماشي حاجة بحال هكا. اوكي مثلا طابيلاسيون ولا بلاش طابيلاسيون داكوغ. دونك سيدي نفو فيغ سا. دونك لاجو ديال واحد لو نوفو نيميرو د تليفون كيفاش كيتم ساهله مالا. دونك اول حاجه خصني ندوموندي لليوزر انه يدخل ليا هاد النمره ديال التليفون. الوغ ان انستون صراحه ولكن دابا هي خصكم تفكروا فيها واحد اللقطه. الا بغيتي تبدل دوك سميتو تقدر تنيميراليزيه مثلا تقدر تنومرو مثلا بشي حاجه، تدير واحد الميساج اونطري مثلا اونطري لي انفورماسيون دو كونتاكت نيميرو تعطي واحد البورسون دي. دونك فهاد لو نيميرو بورسون دي هنا فين خصك تكريا واحد الانت. دونك انا نورمالمون خصك تكريا واحد الانت نورمالمون هنا خصك تكون سيدي واحد الانت نسميه مثلا ان صغير ولا خليها حنا ديجا درنا لها ان. دونك خليها بلاتي شنو ان بحال قلتي دابا غادي ندخل ليه ديك النمره وغادي نجي انا غادي نقراها ليه بالطريقه هذه. واخا مزيان بيان شنو ابخي فوالا سوبوز نبغيو ندخل اونطري entre les informations de contact numéro كدا واخا
كي دابا راه بلاتي. دونك هنا خصك تقول لي اونطخي لو نو باغ اكزومبل. دابا هو دابا دخل لك ديك اللعيبه، هو دخلك مثلا النمره ديال التليفون، لو نو لو نوم دو كونتاكت ياك. غتسكاني اف، تسكاني بالاف. بيان سور حنا كنا قلنا كو سي سترينغ يعني واحد الشين كاركترز، و بيان سور حنا خدامين في الطابلو، يعني الطابلو ما يحتاجش الادريس لقى سي ان بوينتور سو لي ميم ياك. ولكن ماشي ديال اي، خاصك تخدم بهذاك الانت ديال النمبرز اللي درتي نتايا هنا. علاش ما نديروش ان نخليوها كما هي ونكريمونطيوها سيدي بالبلاص. بحال قلتي مثلا بغيت نباركوغي هذاك باش يدوز عليهم كاملين دوك لي فالور اللي تعاودو تانكريمونطاو عندي هنايا. وغادي تقولي دخل لي مثلا اختاري تشوزي لي ديك النمبر يختاروا لي هاد لابوكل هادي داكور. دونك اونطري لو نوم دو كونتاكت. دونك هو باش غادي يبغي يدخل داك لو نوم دو كونتاكت خصني نمشي داك، خصني نرجع نختار داك الطابلو ديالي اللي كنت دخلتلو في الاول اللي هو هذا اللي ديكلاريت ياك. غادي ياخذ منه ديك الان، خصو ياخذ منه ديك الان موان زان باش بحال قلتي كتريزيرفي ليه، بحال قلتي كتريزيرفي ليه واحد ليسباس في واحد ليسباس جديد. يعني كتشد اشاك فوا كتاخذ ديك لاطاي اوبتيمال اللي هي ان، اللي هي هنايا كنا عطيناها اللي هي تي. هذا التي هذا راه كيمشي ليا من الزيرو حتى للان. اشاك فوا باش كنبغي ندخل واحد الرقم جديد، واحد السميه جديده، كتاخد ديما داك الطابلو كتشد لاطاي ديالو كتنقص منها واحد باش هي اللي كيستوكي فيها النيم ديال داكشي اللي بغيتي. فهمتي كيفاش كيستوكي فيها النيم ديالو؟ لا ميم شوز هنايا برينتيف اونطري لو نيميرو تليفون هي بنفس الشكل. في داك الاراي ديالي اللي ريزيرفيت غنقص منه واحد لاطاي. دونك الاراي ديالي اعتبرت انه بوكسون اس توجور باسكو راه سترينغ. واش داك الاراي ديالي واش كيدير ليا الكومبيلر ان موان داتش نمبر وكيريزيرفي كيحط فيا النمبر الجديد اللي بغيت بحال هكا. دونك في هاد الحاله ديالها كيكون دخل ليا دوك النوامر الجداد اللي بغينا داكوغ تري بيان. دونك دابا سيدي شنو ندير البروسيس الاخر اللي طلب مني اللي هو لا سوبريسيون دان كونتاكت. لا سوبريسيون اسهل ما يكون. كنا ديجا شفنا الاخوان في الالغوريثمز ديال ارايز اللي قبل دو ميثود ديال لا سوبريسيون. دونك حنا باش بلا ما نحتاجو نديرو واحد الفاريابل جديده، دونك غنخدمو في نفس الطابلو وغندير واحد لي فيكساسيون بواحد نوفو اونتيي اسمو هذا لا سوبريسيون دان كونتاكت دوموندي. تزرع اليوزر هو اللي كيدوموندي يمسح. غنختار واحد لونتي نسميه جي باش هو اللي غادي نفيكسي به على لاكاس ادجاستونت. وغادي اشاك فوا الا لقى داكشي اللي بغا يسوبريمي هو غادي يشد هذاك اللي حداه على اليمين دو كوتي بوزيتيف غادي يحطو في البلاصه ديال الاخر اللي على اليسار. دونك هذاك هو البروسيس ديال سميتو اللي كنا شفنا ديجا قبل في لا سوبريسيون. ماشي زعما شي حاجه اللي صعيبه زعما. دونك قبل اول حاجه شنو كدير؟ كتطلب من اليوزر يدخل لك داك النمبر اللي بغا يسوبريمي. دونك مثلا نسميه باغ اكزومبل واحد. دونك حنا بجو اننا غادي نخدمو بشير دونك حتى هو خصو يكون سميتو شير. داك النمبر مثلا نمبر ديال اللي حنا نسوبريميو
نختارو فيه مثلا ماشي افكتيفمون 14 مي نقولوا له مثلا يصير طير 14 ماشي مشكل باش تكونوا لوجيك في الخدمه ديالنا. دوك انا شنو غادي تقول ليه؟ غتقول له سيدي خاصك دوموندي ليه باش يدخل لك هاد ديال نمبر. اوكي دونك printf donc printf montrer le numéro à supprimer. اوكي شرا البيزكس الدراري. دونك خاصكم تزيرو في هاد المسائل متبقاوش ترخاو. دونك شنو غادي تدخل اسيدي؟ دونك سي 100% اس. نقدر نقراه بالسكانف نقدر نقراه بالجيتس كاينش مشكل. قري شي بالسكانف ما غاديش دير لادريس كوميرسيال لحقاش الاند كوميرسيال ما غديرهاش. بقاش اسيدي نتايا خدام بالستام بوينتور حيت هاد النمبر دال راه سي ان بوينتور سور الويمين. دونك غتكتب لي غير النيم ديال. اوكي صافي. وشنو غادي ندير في هاد الحاله هادي؟ غادي نختار الطابلو ديالي فور. ركز معايا مزيان يا حبيبي. دونك خاصك تمشي ليا في البوكلاج الاول نبوكلي من الاي فيها من الزيرو حتى الاي غادا حتى الان ياك اي بلاس بلاس. واخ مزيان متفقين جوسكا ايسي سي بيان كوريكت. واخ دونك هنا شنو غادي تقول ليه؟ غتقول ليه الا لقيتي ليا هاد النمبر اللي دخلتي متشابه ليا مع النمبر اللي عندي ديجا اونغوجيستري هنايا اللي هو شنو تي اي نمبر. الا لقيتيهم متشابهين غادي تستوكي ليا داك اللي هنايا اللي جوست اكوتي اليمين تردو ليا اليسار. وحنا غادي نقولوها له هنايا. دونك اش غندير اف str donc str count entre شنو قلنا entre سيدي قار لي number هاي number and شو سميت داك الاخر؟ دونك الاخر number الاخر سميتو تي دات ما سي حنا كنقلبوا عليه سولون داك الاخر. دونك انت مكتقلبش عليه دو سولون داك لو نيميرو. دونك اونطري لو نون حنا كنقلبوا عليه بلو نون حيت حنا كنبغيو نسبريمي سولون لو نون نيم. دونك نيم ديال اوكي حتى هنايا هنا نيم ديال. دونك هنا عاوتاني نيم ديال نقارنو مع التي ديال ديال دات اي تي اي دات كنقارنو هداك النيم معاياش نقارنو نورمالمون مع نو. دونك خاصك تقارن ليا نو مع نو مع نو صاحبي. دونك خاصهم يكونوا كيريتورنيو ليا بجوج زيرو ايكال زيرو. شنو معنيش هاد الانستراكشن هادي اللي كتبت؟ دونك خاصهم بجوجهم يكونوا فيهم زيرو. ماذا تعني؟ str count c'est une fonction qui permet de compter la taille optimale ديال هاد لاشين كتعطيها شين كاركتير الاولى شين ا كتعطيها شين بي وكتقارن بيناتهم. الا ريتورنات ليا زيرو معناتها راهم ايغو معناتها راه بحال هادشي اللي كاين هنا بحالو كاين هنا معناتها راه لي دو شين راهم ايغو. الا ريتورنات ليا شي حاجه اخرى دونك راه ماشي ايغو. دونك حنا عندنا الغرض يكونوا بحال دونك بحال قلتي اف نعم ديال اي ولا شي حاجه تزيد عليك الفاريبلز. اللهم نخدموا بهاد سميتو غادي تكتب ايغال تي اي دات نيم. غنخدموا حنا بهاد str count ونديرو كتساوي زيرو. الا كانت كتساوي ليا جوج ديال الزيروات في هاد الحاله هادي شنو غادي ندير؟ خدمه ساهله. دونك راه الاي ركز معايا مزيان غير ذلك في هاد الحاله هادي راه عندك الاي
بوانتي تا بزيرو، سوا غادي دير ليه فور. دونك اسيدي حنا غادي نجيو غادي ديجا انيسياليزينا معلم، ديجا كرينا جي. دونك فور جي سوا غادي دير الون دو زيرو باش ما نكونوش اغبياء، جوسكا جي حتى هي غادي تمشي ليا سيدي تالاش. ركز معايا غادي تمشي لك جي تالاش، تالاش غتمشي جي. نورمالمون خاصها تمشي ليا حتى الان موان زان بحال الاولى تماما، غتمشي ليا حتى لاش حتى الان جي بلاس بلاس. دونك سوا غادي تقول ليه كو جي الون دو زيرو جوسكا ان اولا غادي تقول ليه مثلا جي الون دو اي. الا درتي الون دو اي راه بحال قلتي الون دو زيرو، غير انت قلتي ليه اي الون دو زيرو عشان تقول ليه جي الون دو زيرو صافي تقول ليه جي الون دو اي. ملي كيشوف الكومبيلر ان جي الون دو اي كيشوف اي شناهي اي الون دو زيرو، دونك راه بجوج بهم فيكسيتو في اون سول كاز. اوكي دونك فور درنا لهاد البلان هذا ماشي مشكل مزيان. دابا اللي دخلتي لهاد البلان هذا خاصك سيدي دير لي واحد الانستراكشن. هاد الانستراكشن هادي شناهي؟ غادي تدخل لي بلاتي اكولاد باش ما نتلفوش، غتدخل لي سيدي للتيك ديال جي وغتافيكتي ليها شنو غوسوا بحال ميثود ديال تو بوينترز تقريبا جي بلس ان بحال تو بوينترز. نشوف واش باقي الريكورد تري بيان باش ما نصيدوش وصافي. باقي كيسجل تري بيان. دونك تي دو جي غادي نحط فيها لا كاز اللي علم. دونك الا لقى لي هاد الجوج اللي كنقلب عليهم بحال غيبدا لي من جي الون دو اي واخا بوانتيتهم بجوج، غادي يشد ليا لا كاز اللي كاينه على اليمين بحال مثلا الراي ديالي غادي من اليسار حتى اليمين، غيشد هاد سيتينز دات جيسون غادي يحطها هنا. دونك البروسيس ديال لايتينس الاخوان راه ديجا خدمنا به وديجا شرحت لكم الميثود الثانيه. ملي غادي نخرج من هاد البوكل ديالي لاطاي ديال الطابلو ديالي اون جينيرال خصها شنو يطرى لها، خصها تنقص. دونك باش غادي تنقص غادي نديمينيي لاطاي باش الان موان، حيت كل ما افيكتيت هاد العنصر اللي كاين على اليمين اليسار لاطاي كتبقى غادا كتنقص دون مانيير ديكرواسون. اوكي تري بيان. دونك هنا تكونوا درنا البروسيس ديال لا سوبريسيون سون اوكان بروبليم. الوغ دونك شنو بقى لينا اخر؟ دونك كتشوفوا مع البروغرام راه زوين فيه بزاف ديال اللعيبات ماشي مشكل. الوغ دونك شنو بقى لينا دابا ابخي لا سوبريسيون؟ بقات لينا لو نومبر دو كونتاكت ايون لو شيفر اكس. تري بيان. دونك هنا سيدي شنو غادي ندير؟ غادي نديرو كوبي كولي باش نعرفو راسنا شنو علاش كنخدمو. اول حاجه باش نعرفو راسنا علاش كنخدمو. دونك غادي نديكلاري واحد البول بوليان باش ما يحسبوش ليا. نديكلاري واحد البوليان ياك، وغادي نديكلاري واحد الكونتور سي ام بي. الكونتور سي ام بي اللي غادي نبداه بزيرو بيان سور، باش غادي نبقى غادي واش انكريمونتي بلاديسيون. واش غادي ندير؟ غادي ندخل سيدي فور كنا سيدي في الاول خاصك تدخل نورمالمون خاصنا ندخلو نختارقوه بالاي ياك. دونك فور اي كتمشي ليا من الزيرو حتى الاي غادا ليا حتى الان اي بلاس بلاس اي بلاس بلاس وهنا تيدخل ليا هاد لابوكل هادي. دونك قبل نورمالمون هاد البوكليت هنايا في الاي بوكليت بها على الاري ديالي كامل ديال التي. كندخلو لداك العنصر اللي هو كونتاكت كنبقشو فيه مزيان، ولكن حنا شنو بغينا نقارنو؟ بغينا نشوفو النوامر ديال التليفون. دونك هنا داكشي علاش حنا درنا داك البوليان ودرنا الكونتور.
اوكي. دونك هنا سيدي في هاد الحاله هادي كنعتبر ان البوليان ديالي كنعتبرو خاوي ما فيه والو. دونك بوليان غنفترض فيه زيرو. باقي سيدي انا ما لقيتش هادو اللي عندهم نفس الرقم. كنعتبرو مثلا كنخدمو على الرقم قلنا في الاول اللي هو 7. بوليان سيدي فيه زيرو. اوكي. وغادي ندخل وغادي نقلب في الرواقم ديال التليفون. الرواقم ديال التليفون 4G. دونك الرواقم ديال التليفون غادي نخدمها بالجي. الجي باش غادي تبدا ليا نورمالمون باش غادي تبوكلي غتبدا ليا حتى هي من الزيرو حتى لاخر عنصر في الرقم ديال التليفون اللي هو شنو؟ حتى الجي انفيريور ستريكتومون ا 10 حيت العدد الماكسيمال ديال الارقام ديال النمره ديال التليفون هو 10. اوكي. جي بلس بلس. دونك دابا ملي دخلت لا بوكل ديال النمره ديال التليفون يمكن ليا نقارنها بداك الرقم ديال 7 اللي بغيت. دونك في هاد الحاله هادي غادي نكون نحليت لا بوكل ديالي وغنقول ليه اف الا لقيتي ليا وركز معايا مزيان. شوف هاد البوكل ديال اليوزر اللي هو الكونتاكت احمد ولا معاد ولا جو سي با واحد السميه، ولكن هاد الجي هادي راه هي ديال النمبر فون ديالو. دونك هنا جي سوبوزي كو البوليان زيرو باقي ما لقيتش داكشي اللي كنقلب عليه، وغنختارقو داك النمره ديال التليفون ديالو ولا لقينا فيها اف. ركز معايا مزيان. اف تي دو ديالاش تي دو اي، حيت حنا كنخدمو ديشان توجور في العنصر المهم اللي هو اليوزر كامل اللي فيه نمرة التليفون وفيه شنو وفيه النيم. اوكي. دونك اف الا لقيتي ليا تي دو اي ديال اليوزر دات number of what number of g that number g لحقاش كنخدم بوكليت حتى في الجي باش يبقشش ليا. انا نقول لكم علاش درت هاد القضيه. ايغال لو كاركتير ديال 7 لقينا بحال هكا. دونك غادي يشد ليا هذاك البوليان وغادي يعطيه لا فالور 1. غنشرح لكم شنو درت. اش تقولوا لي شنو الغرض من انني بوكليت هنايا في الاي وبوكليت في الجي؟ فاش درت الكونديشن ديالي عطيت تي عطيتها خدمت بالاي والنمبر عطيتو جي ما عطيتش تي دو اي دات نمبر بحال كنا كنديرو قبل وكذا وكذا بحال هنا مثلا بحال لي زوطخ سميتو. غنقول لك على انني هنايا انا كنقلب في النيميرو التليفون. دونك نيميرو التليفون بيان سور نوم كيفاش ديكلاريتو انت مركز معايا شنو مكتوب هنا. شير شنو معناتها؟ راه فيه 14 الكاس، يعني خصنا نقلبو كاركتير بار كاركتير. واش شي كاركتير من دوك الكاركترز فيه الرقم 7. الا كان فيه الرقم 7 ديك الساعه عاد غادي نعطي البوليان ديالي واحد. دونك انا مطالب بالبحث في اليوزر في هذاك الكونتاكت ديالي، ومطالب بالبحث نبقشش رقم برقم في كل رقم ديال كل كونتاكت، ونشوف واش كل كونتاكت عنده داك الرقم اللي كنقلب عليه. داكشي علاش بوكليت حتى في النيميرو التليفون بالجي، وداكشي علاش بوكليت هنا بالجي وحبستها في 10. حنا كنقلبو في 7 كلك تعطيه زيرو اي فالور. اوكي. الا لقيت داكشي اللي تنقلب عليه فري البوليان ديالي اللي الغو ديال الباينري لا ماشي الباينري المهم كيمشيو ليا بلونغلي. الا لقينا داكشي اللي كنقلبوا عليه بالبوليان صحيح راه واحد. اوكي. دابا شنو غيبقى ليا غير نقوم بواحد الترجمه صغيره. غنقول لها شريف راه الا لقيتي ليا اف البوليان ايكال 1 الا لقيناه 1 شنو غادي نقول له؟ وانكريمونطي ليا داكشي اللي كنقلب عليه انا اكريمونطي ليا الله يجازيك بخير. حنا جا لقيتي بقشتي بحثتي كدا خرجتي اوكا لقيتي فيه واحد. الا كان واحد كان بلاس ولا فيدي غادي انكريمونطي داكشي اللي كنقلب عليه ونكتب ليه هنايا ميساج برينتف
le nombre de contacts ايون. اخوان راه كيجي الفيديو شويه طويل ولكن راكم كتستافدوا بالرجوله، دونك مابقاوش تشكاو عليا كدير فيديوهات طوال. انا كنحاول ماكسيموم من ديطايي لي شوز. البروغراماسيون راه هي ديتيلز، خصك تبقى دوز على الحاجه تحفظ. الاخوان راه اللي كيحفظ الكود راه عمرو يطفر في بروغراماسيون. خصك تتعلم تقرا الكود تفهمو مزيان عاد تكتبو، ماشي تحفظ. تحفظ راه عمرك غتطفر ولدي. دونك لو نومبر دي كونتاكت ايون aïon quoi, aïon normalement le chiffre ouais, le chiffre احنا قلنا على 7 le chiffre par exemple 7 le chiffre 7 le chiffre 7 dans le chiffre 7 par exemple pourcent دي شنقلب على شنو هو بيان سور غنقص ليا خويا سطر باش ما يجيش داكشي هابط، ودير ليا هو الكام. وديما واخا تلقى شي ايرور في الكومبيليشن شوف ما تخلعش، عمرك تخلع تقول قفرتها المهم مشيت هادشي. لا شوف ركز كومبيلي داكشي ديالك على خاطرك يكون الخير والاحسان. دونك نورمالمون حنا مطالبين باش نافيشيو هادشي كامل، دونك الخدمه كامله اللي درنا حنا مطالبين باش نافيشيو. دونك ريزالت هاد الريزالت ديالي نورمالمون خاصها تخدم، فهمتي راه ما خدمتش راه. دونك فور نختار من اي غادا ليا من اول حاجه حتى اخر يوزر اللي هو اي inférieur à n i plus plus. نقول له سيدي افيشي ليا دونك لي زانفورماسيون ديال الكونتاكت ديالي مثلا نكتبو مثلا نكتبو هكا كونتاف نكتبو هادي تاهي حيت اصلا لي زانفورماسيون دو كونتاكت كان عندنا السميه والنمره التليفون. Bien sûr, vous pouvez ajouter d'autres champs, donc ça reste votre choix. Les informations de votre répertoire. Sont. Donc, comment je peux dire deux fois, je crois. Je sais pas trop زعما. أنا تقدر تكتب لي مثلا printf le numéro de téléphone, le numéro du contact مثلا, le nom par exemple, نقول le nom مثلا. Le nom de contact normalement ce qu'on voit le T2. Donc normalement est pourcent, donc normalement c'est 30% S la page déclarée donc un string. Donc GDLI that name شي شويه كيعي كنحس بلا فاتيك ملي تنبقى نشرح بزاف. دونك داكشي علاش الاخوان باش قدروا هاد اللعيبه pourcent S جاية pourcent S غادي نديرو لا سيدي جاية تي اي دات نعم دات نعم. هنايا باش ميكونش داك التراكم بزاف باش ينقص ليا السطر ديما اللعيبة اللي كنديرو ديما هنا بوان. دونك حتى هنايا خص يكون واحد البوان. دونك غنحتاجو دابا باش نكوبيليو. عارف عندي مشكل في الكومبيلاتور ديال
ديال هذا فيه مشكل، نفس المشكل من زمان. هنا هنا شي مشكل، وقت باش نصايبو مكاينش، ماشي مشكل. دونك نجيو لو compilateur en ligne. Donc run. دونك نورمالمون راه خدام، خصك غير دير هاد الميساج ديالو الاولين كيعنكشو شي شويه، ما كنحملهمش انا بهاد الكومبيلاتور اون لين، هادشي اللي مكنحملش بهاد الكومبيلاتور اون لين. ماشي مشكل. printf donc entrer le nombre des contacts enregistrés. Notez bien, ne dépassez pas les dizaines. Donc عطاو مثلا باش ما نديروش بزاف باش نخدمو بهم حنايا، ديرو 3. دونك لو نون ديالو مثلا غيكون هو هكدا. ندخل فوتر نيميرو دو تيليفون 06 45 تليفون 06 23 49 86 14. الآخر سميتو عصام. دونك سميتو عصام. votre chef, vous entrez vos informations هنايا. سميتو عصام مثلا هو 06 12 13 14 15. هادو نوامر وهمية. لاجو دان نوفو كونتاكت، غنقيد عندي واحد نوفو كونتاكت غيدخل. دونك اسيدي تاك. دونك نمشي نقولك اونتري انفورماسيون دو نيميرو دو تيليفون، اونتري لو نو دو كونتاكت مثلا سميو مثلا موعد. اونتري سون نيميرو دو تيليفون مثلا هو 06 55 66 77 82. اونتري لو نو à supprimer. بغيت نسيبريمي مثلا عصام، كتبتها اي ماجيسكول اس اس ا ام. هانتوما دابا راه عصام راه تسيبريمو، لاحظتي معايا؟ لو نومبر دي كونتاكت ايون لو شيفر 7 جوج. لقى ليا جوج ديال النومر ديال التليفون اللي عندهم شيفر 7. شوفوا لو شيفر 7 فين كاين. ها هو موعد عنده شيفر 7. والله الا زوينه البروغراماسيون بالله. شنو اخر عاوتاني؟ نبداو من الاول. هو النمره الاولى ما عرفتش ما لقيتش ليا السميه ديالها، مي حتى هي فيها النمره 7. رقم 7 كاين. هذا عادل ما عندوش، عصام ما عندوش، معاد سيدي هو الاخر. النمره جديده فيها حتى هي 7 ياك. قلت ليه سيبريمي ليا عصام، راه هو مسحو ليا انا، مبقاش عندي عصام كاع، بقى غير عادل ومعاد. انفورماسيون ديال الريبرتوار ديالي الصون. وقالوا لي جوج اللي عندك فيهم النمره 7 هما هادو. زوينه والله الا مخيره. دونك نتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم هذا البرنامج هذا اللي درنا. بروغرام زوين. دونك سي ان بروجي. دونك بور موا راه سي ان بروجي. نقول لكم زيدوا عليه بزاف ديال الحوايج من هنا، وسيروا بقاو تزيدوا بزاف د الحوايج على هذا الميني بروجي هذا. خدموا عليه الا كنتو ميتريزيتو السي مزيان. يمكن لكم تزيدوا بزاف ديال لي فونكسيوناليتي، يمكن لكم تخدموه بلي فونكسيون غيكون افضل. و بوركوا با تخدموه بلي فيشي، وعلاش لا تخدموه كاع بالباينري فيشي، باينري فايلز غيكون بيان سيكوريزي، يكون سيكوريزي مزيان. وهادشي اللي كاين الاخوان. وما تنساوش ليا جيم وابوني ولي كومونتير الا كان عندكم شي تساؤل، وتهلاو ليا فراسكم.